يلا هانتوما شوفي هنا جوج ركعات الاولين، الله قريت القران، الله اكبر، ها هي الاولى. فاش كنوض الله اكبر، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد ولك الشكر، وكنهبط. ماشي عاوتاني الله اكبر الثالثه، ولا ماشي فاش كنوض من الركوع تندير تنوض من الركوع، لا، مع تنوض من الركوع الله اكبر وتنقول وتنجي نهبط. فاش كنهبط وكنطلع، هانتي كنهبط وكنطلع في جوج. في الركعة الاولى كنطلع عادي، ما كندير لها هكا لا والو. في الركعة اللي كنشهد فيها، اللي كندير فيها التشهيد، هي اللي كنطلع، اللي هي الوسط اللي كنشهد فيها، هي فاش كنطلع من هنا كنطلع الله اكبر. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟